تبكي. لا يمتمنا. لا تبكي، ها ازعل عليك. تاج راسنا. يعطيك العافية. وحبيبتنا. يعطيك العافية ناخيه ذاك علي. الله يوفقك. ناخيه سيد الصدر. رحمه الله على روحه بهاليوم هذا. ان شاء الله يستر عليكم كلكم. الله. ناخيه ابو الفضل. الله يوفقك. الله يوفقك. ناخيه الحسين. احنا نريد نقدم لك هذا ظرف زاد من الاخ حيدر. تمام. فدوى روح بولد حيدر. لا يمه لا، تاج راسك. هات خال عندهم هاي. وهذا ظرف من ست مريم. يعطيها العافية. تعال يم هنا، تعال يم هنا، تعال يم هنا، احنا بخدمتك. بسيط. تأمرينا امر. احكي. سولفي. وحق امام علي، ها تعطوني اياهن اجيب بيهن جوا اذيه. تجن بالعباس. حبيبتي خالد. خدمتك ولدك. وانا عندي قارون، شوفي اللي يقول عندها الطفل ببطنها، الناس ما تحكي عني. وحق الكاظم لا تبكي. لا يمتمنا. لا تبكي، ها ازعل عليك بعد. خدمتك يعني يمه، شنو تردينه؟ شنو اللي تحتاجينه؟ لا يعطيك داخل العافية. هذا البيت بالكامل انا وحيدر وست مريم، تمام، كل الناس اللي موجودة حتى اهل المنطقة ما مقصرين. يعطيك العافية. والله شنو تردينه؟ ناخيه خدمتك. سيد الشجر. الله يوفقك يمه. ناخيه إحنا ابو ما مسوين الفضل شيء. العباس. والله ما اصحاب فضل عليك الله. اريد تمام. من العباس يستر على هاي البنية ويستر عليكم كلكم. الله ناخيه الحسين وبعد الله الحسين. اسمع الحكي مالي. وهاي قليله بحقك والله. اي والله قليل. والله قليله بحقك. لا هاي هي. والله قليله بحقك. شنو تأمرينا بعد اللي بيلك اياه نجيك. شنو تردينا بعد؟ تمام، شنو اللي اشياء أريد بعد؟ احنا بخدمتك يوم. يعطيكم العافية. هذا فضل الله سبحانه وتعالى. ها لا تردون تجيبوا لي هيك الزوره. خدمتك هاي هي. سهل. يعطيك العافية. سهلة يعني. بس الزوره. عيش. انا ما اقدر، ها ما اقدر اطلب من واحد. لا سهل. لا يا وحق الحسين. انت يما انت ولدك. انا إحنا ولدك. خادمه سيد حمد الله باب الشرقي. انا جبت يعني الجدول. ها تعال والحسين نايم حجي نايم يما خليني إيه. اشوفك. ايه. ما اقدر اطلب من واحد واقول له اعطيني. لا يما لا يما. حرام. لا تطلبي من يمنا. حرام. انت هذا حقك احنا نعطيك اياه. لا مو عليكم، على جيراننا. ما اطلب من واحد واقول له نفسك اعطيني. عزيزه على وكريمه. بختك.